اذا ما تريد تصير وراي حضرتك، لا تصير قدامي، اكلك، والله اكلك. قل له هيك. هاي لعبتك، لا تتوقع اكو واحد يحبك. سمك ياكل سمك من الاخير. هو يحبك لان اقل من مستواه، بس من صعد فوق مستواه كرهك. هو يحبك لان انت ما عندك فلوس اكثر منه، صار عندك فلوس اكثر منه كرهك. هو وف وياك هسه، بس مو وف وياك بعدين. ومرات الله يعرف المن ينطي والمن ما ينطي. اليوم اللي ما عنده تلقاه فاتح 18 باب، واليوم اللي عنده وصار عنده دور وجه، تلقاه تعرف له على وحده، تلقاه صار عنده فلوس، تلقاه صارت عنده سياره، دار وجه. انا اقول لك، فسمك ياكل سمك، انت ايش عليك تسوي؟ تمشي. شو تقول له بقلبك؟ اذا ما تريد تصير وراي حضرتك، لا تصير قدامي، اكلك، والله اكلك. قل له هيك. فامشي بهذا الطريق، وين ما توصل طلع حدودك، الاقصى حدود عندك، وجامل ومشيها. راح اشوف اشكال انواع، راح اشوف بهاي اللعبه اذا مشيت بيها او اي لعبه بصوره عامه، راح اشوف هواي منافسين لك. انت تقول عنه خوش واحد، بعد كم يوم يطلع مو خوش واحد. احتمال شخص بحياتك اللي هو راح يكون وفي وياك. كيف انت عندك 18,000 صديق ودوم بوجههم، شوفوا مستواك. انت هاي فرصتك، اذا ما تشوفون مستواك يبقى اول قوتك. شو وقت انت تموت ضامن الفيديوهات النشر، فشوفوا مستواك.